السلام عليكم، مساءكم سعيد. هذا راه المساء، راه تقريبا هادي شي 8، 8 وشي حاجه، 8:30 تقريبا. ها بعد ما ساليت العمل ديالي، يعني كنت من الفطور ما كليتش حتى لدابا. من بعد العمل، واحد العمل درتو شوية شاق شويه، ماشي شاق بذيك الدرجة كاع، ولكن شاق. شنو درت فيه؟ مشيت مع من الفطور، من اللي فطرت مع الصباح، خرجت مع سيدي كينيا، مشيت جبت الحجر، هرست الحجر شوية فسميتو من واحد تقريبا شي 3 4 كيلومتر باش جبتو. ولكن عندي فاش نجيبو، عندي الطوموبيل فاش جبتو، باش كنصايب به الفران. جبت الحجر حطيته نعم سيدي كينيا، عاود شديت سيدي كينيا بواحد الداليه، عندي واحد العنبه سميتها داليا، شجرة تاع الداليه، كندير لها التوريق. شنو هو التوريق هذا؟ كنقص لها الوراق وكنقص دوك البراعم اللي ما خدامينش والاغصان هذه، باش تجي داك الفاكهة ديالها، العناق ديال العنب يجيو زينين. كبيرة شوية نيت، وبقيت معاها حتى كملتها تقريبا حتى شي 6 ولا 6 وشي حاجه، عاد ساليتها. ومن بعد ما ساليت هذيك الشجيره طرفت حالتي، درت شنو petit douche هذا كان الى اخره، طرفنا الحالة، لبست حويجاتي، عاوتاني جيت كنصايب هاد الغديوه هادي اللي بغيت نشاركها معكم. وراه زوينة بزاف، مفيدة، خاصة لموالين السكر، ما غتصيبوا فيها ان شاء الله الرحمن الرحيم، ما غدير لا كوليسترول لا مشاكل. لو تقول خاصة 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 لموالين السكر يستعملوا هاد الوجبات اللي تندير، راهم رائعين لهم، وبالنسبة لهم راه يديروا بهم الصيام المتقطع. ويعني الفطور يفطروا مزيان، يفطروا مزيان، وسير نعم سيدي كنيا حتى الغدا مع ديك 3 4 5 ياكلوا نعم سيدي كنيا، وصافي سير تاني حتى الفطور الاخر كيديروا هذاك الصيام المتقطع. حكا كنيا راه رائع رائع جدا، راه كيهبط لهم شوية السكر. المهم راه ما يخافوا من حتى شي حاجة، ولكن يديروا شي حويجات اللي هما يكونوا نقيين، الماكلة تكون مزيانه، ما فيهاش المواد اللي هما خايبين بزاف، يطيبوهم في دارهم. بحال ما مثلا هاد الغديوه اللي درت ها هي، انا الحمد لله رانا صحيح، كنخدم مزيان، كنتحرك مزيان، كنحرق مزيان، ولكن كندير غديوات يعني ماكله رائعة. انا دابا من الفطور الغدا سير تاني ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى الفطور، جوج الوجبات كيكفيوني، لكن كنكون حاسبهم مزيانين. وشنو درت في هاد الغديوه اللي غنشارك معكم؟ درت فيها سيدي كينيا هذه الكفتة، كفته تاع اللحم البقري بلدي، كنمشي كنختارو وكنجيبو وكنصايبو كنطحنو. عندي هنا في الدار، عندي الماكينة كنصايبو في الدار على يدي، ما كنجيبهاش نطحن الكفتة الى اخره، كنجي كنصايبها على يدي من هنايا. هاد الكفتة نوريكم باش صايبتها. هذه سيدي مصايبه البصله المعدنوس الى اخره، البصله المعدنوس، القزبر مطحون، شوية القزبر مطحون، شوية السكينجبير، شوية القرفه، شوية ديال سميتها الثومه بودر، شوية ديال التحميره حتى هي راه عندي هذيك طحنه هذيك الراسي التحميره، البصله بودر حتى هي شي شوية بصله بودر، شوية ديال la capsaïcine، شوية ديال سميتو ديال البزار، صلع النبي، وكنرونها كنمعكها مزيان وكنديرها هذه في المقله، كنرخي عليها العافية شوية، وعندي المقله عندها الغطايه، كنرخي عليها العافية شوية حتى كطيب، كنقلبها نشحرها هكا صافي، كتجي رائعة رائعة بزاف. ولكن كندير غير شي شوية ديال الزيت البلدية ما سميتو، وما كتحرق ما كدير حتى شي حاجة، حيت كذاك البواخ ديالها كيرجع على الزيت وما كيخليهاش تحرق. على اين درت هاد الكفتة هادي، ها هي درتها عاود، كانت عندي déjà، كنت تغديت منها وبقى لي هادشي، ها هو عاود هذا سخنته، هذا من طبيعة الحال سخنته ودرت مع هاد العريش سميتو، ودرتو بداك الكاغيط ديال papier cuisson، ودرت مع هاد العريش ديال الازير من الجرده عندي الى اخره. المهم هذه الكفيته، الحمض لا بغيت دير شي شوية ديال الحمض، هذا طريف ديال الخبز ديال المطلوع رقيق زعما ما كيتستهلكش بزاف الخبز، هذا راه ديال القمح ديالي، هذا راه معجون في الدار. طيب عندك اسيدي كنيه الفول الخضر، استهلكوا راه رائع جدا جدا. الفول الخضر المسلوق راه كيجي رائع، ولكن معاش كناكلوه مع اللبن. هاد اللبن ها هو كاس تاع اللبن عندي انا، ضروري اللبينه مع الفول. كاس ديال العصير هذا اللي غادي نسبقو هو الاول، وغادي نرخي واحد. 10 دقائق ولا شنو هي اللي نبدا ناكل ان شاء الله الرحمن الرحيم. كاس ديال العصير هذا درتو هذه المرة سميتو بالليمون وخيزو والتفاح صافي، وشوية ديال الماء المعدني. ما كنديرش الماء ديال الروبيني، واخا عندنا البير ما كنديرش الماء ديال الروبيني، كندير شوية ديال الماء المعدني. هذه واحد الشلاضه واعرة رائعه، راه غادي نحطها لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. ها راه محطوطة في سميتو، المهم راه غادي تحط عندكم، راها رائعة sauvage من الجرده، قوية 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 بزاف بزاف. فهمتي؟ راه فيها l'ortie، فيها les épinards، داك اللحم السلك، فيها ديك فيها الكرابس، المهم مخلطها ومجلطها، فيها زيت البلدية الى اخره. هذه نشاركها معكم هذه ان شاء الله الرحمن الرحيم. وعندك اسيدي كنيا هنا عندي واحد شوية ديال سلو، هذا ديال موالين السكر، بصح راه موالين السكر هذا راه يتكال ماشي غير في رمضان، راه يبقاو تديروه، راه رانا حاطو، اللي بغى يطلع عليه ويشوفو راه عندي في سميتو في القناة ديال هذا العام هذا، هذا الصفوف هذا ديال رمضان، راه ريجيم رائع جدا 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 ديال موالين السكر، ياكلوا منه جوج معالق كبارين ما يخافوا من حتى شي حاجة. هذه بيضة بلديه، نعم سيدي كينيا صافي. وهذه هي الوجبة ديالي كاملة ان شاء الله الرحمن الرحيم. غنديرها سير حتى الفطور ثاني ان شاء الله الرحمن الرحيم بحول الله. كنديروه غدا وعشاء، واللي خلى غداة العشاء ربي غناه. يلا السلام عليكم، الله يعاونكم، بالسلامة بالسلامة.